ما قيمتي إن لم أكن لك خادما وأكون في الدارين تحت لواك أنت الحسين. أنت الحسين وكل من فوق الثرى أعمالهم مقرونة برضاك. السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على باب الحوائج وقمر العشيرة مولاي بالفضل العباس ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم أحبتي متابعي قناة الإمام الحسين الفضائية الثانية، وأهلا وسهلا بكم، ومجددا أرحب بكم ببرنامجكم الأسبوعي أصول الرثاء. هذا البرنامج الذي يتحدث عن البحور الشعرية في خدمة الحسين المنبر الحسيني وأصولها وعفوا أكثر الأطوار التي قرأت بها وأشهر رجالاتها في الساحة الحسينية. هذه الليلة أنا وأنتم نلتقي بأحد خدمة الحسين في كربلاء المقدسة، خادم الحسين المخضرم الذي واكب عصرين الكبار والماضين وواكب حاليا الشباب، وصاحب مدرسة حسينية مدرسة للرواديد الشباب والناشئة، أيضا خادم الحسين الرادود الحسيني كاظم الوزني الكربلائي. أهلا وسهلا بك أبو علي وشرفتنا هذا اليوم. الشرف لك أبو علي، أهلا وسهلا بكم في قناة الإمام الحسين، وأنا مشكور إلى هذه الدعوة، وهذا برنامجك الجميل أنا متابعه، وأرجو من الله أن يوفقك يا أبو علي. الله يحفظك أبو علي، شرفتنا هذه الليلة. في كل أسبوع تعودنا أن نأخذ بحر شعري ونتطرق إلى بداياته والقصائد المشهورة في ذلك البحر الشعري وأشهر الأطوار التي قرأت به وفي القريض وفي الشعبي. واليوم نتطرق إلى البحر الشعري بحر الهجيني. نشوف أبو علي اليوم شو محضر لنا فد نبذة عن هذا البحر الشعري يا ريت، وتاريخ أشهر القصائد الموجودة فيه. والله أبو علي مثل ما تعرف أن الشعر هذا وزن من الأوزان الشعرية. نعم. ويكون على شكلين، الشكل النبطي أو البادية يعني خلينا نقول. نعم. والشكل الثاني بالوزن الثاني هو الوزن العراقي، واللي اشتهر به مثلا كامل منذور وبعض الشباب اللي كتبت في الأخير. وطبعا هسه احنا اول مره قلت عفوا النبطي بلي، يعني الباديه بلي. واللي كتب عليه كامل منذور نعرف دليل تسعر اللي معروفه ومشهوره. نعم. وبعض الشباب كتبت عليه، فانا حتى يعني دورت في الكتب في الشعراء ما لقيت يعني يطلع عن غير موضوع، تقريبا موضوعين. قليل كتابة. نعم. اللي سمعته واللي شفته مثلا نعرف دليل تسعر، واكو قصيدة ثانية همتين ان شاء الله تسمعوها. زين، شو السبب يعني قلة الكتابة به؟ مو بحر اساسي يعني مثلا؟ هو لأن اسمه هجيني، هو الظاهر مركب يعني فطورين او فد وزنين. نعم، وزنين اللي سموه هجيني. نسمع مثال نارد دليل تسعر مثلا. والله نارد دليل تسعر بس انا خاف يعني ما اكملها، راح اقرا فشي جديد هو نفسه حلو. اي نفسه حلو. للاخ علي المعمار كربلائي، تحياتنا له. تحياتنا له. تغيري الكاظم لونه وتهميل دموعي عيونه، والسمو ضيب دلاله ولا واحد من عياله، تهميل دموعي عيونه ما صبر واحد صبرك وصار السجين محرابه مظلم نهار وليله،
يا ابو الريضه وصار امرك بقابضة وحوش الغابة وعسكري ابليسي وخيله وكاظم الغيظ بصدرك وللسجنة ينظر بابه بنظرة حيزين تربي له تعلم بسم شتالك والموت يتراولك واسفع عليها الحالة ولا واحد من عياله تهميل دموعي عيونه ما تقلي يا هو المثلك يعقوب حميل يوسف يبكي وعيونه ابيض ولو كان حيكا قالك جف دمعي كان يذريف وسنين يوسف فضت ويوسف أمارة ملك عقب السنين العجاف وسبع العجاف تعوضت يا ابو الرضا حاجيني وارحم الدمع بعيني بسهم الدهر وهواله ولا واحد من عياله تهمل دموع عيونه. احسنت احسنت. هذا المثل على وزن قصيده نار الدليلي تسعار ما تنطفئ الاكبار اللي نظمها المرحوم الحاج كاظم منظور الكربلائي. المثال الثاني اللي قلت انت حاليا ينظموه الشباب. نعم. وهم الكاظم منظور انا تسمح لي طبعا بالموبايل لا عادي عادي بعد. الحداثه صارت تفرض علينا يعني اشياء. الحداثه هو هذا يعني انا بالطريق نوبات بيني وبين روحي اقول ينقرأ بغير شكل يعني اذا تريد تسوي له عادي يعني الاطوار اعتياديه يعني احنا هذا باعتبار اللحن اللي ينقرأ به واحد من الالحان اما هو بعد كل بحر شعري معرض الى كل الاطوار اللي يحب واحد يقراها به يعني من الرواديد باعتباره هو بحر شعري. كتب كاظم منظور نعم على حبيب كوكب صباحي الدين قرات عيون حسين شمعة شباب الأكبر شع وجهي الأكبر نور مثل محمد نور سل علي ومثل علي بالسيف وبراية المنصور من حيدار الدستور وابن مشى بدستور مثل حرب صيفي انا قرأت عيوني حسين شمعة شباب الأكبر. هذا ماتين اللي المقدمة دارمي والتكمله مالته هو هجين. احسن. هو باعتبار البحر الشعري ثابت لكن بالنسبه للطور او اللحن اللي ينحط له بعد هذا حر كل من وابداعه في القصيده الحسينيه واحنا في ايام حداثه وعصر حداثه ونحتاج هاي الحداثه لان الحسين في كل زمن يتماشى لانه الحسين قرآن ناطق
كأبيه كجده رسول الله، ونحتاج الحداثة في كل وقت حتى ينجذب الناس إلى أحسنت إلى الخط الحسيني، لأنه مهمة الشعائر بالذات القصائد الحسينية. نشوفها تجدد عند الحاضرين وعند المستمعين كأنما ثورة الطف التي هي ترسم المبادئ والقيم التي أرادها الحسين في نهضته في كربلاء المقدسة. أنا وأنتم أحبتي نذهب إلى فاصل قصير ثم نعود أنا وأنتم وضيفي هذه الليلة خادم الحسين الرادود كاظم الوزني. انتظرونا. أسماء الله الحسنى. الله هو الاسم الذي تفرد به الحق سبحانه وخص به نفسه، وجعله أول أسمائه وأضافها كلها إليه ولم يضفه إلى اسم منها، فكل ما يرد بعده يكون نعتا له وصفة، وهو اسم يدل دلالة العلم على الإله الحق، وهو يدل عليه دلالة جامعة لجميع الأسماء الإلهية الأحادية. هذا والاسم الله سبحانه مختص بخواص لم توجد في سائر أسماء الله الحسنى. الخاصية الأولى أنه إذا حذفت الألف من قولك الله بقي الباقي على صورة لله، وهو مختص به سبحانه كما في قوله ولله جنود السماوات والأرض. وإن حذفت عن البقية اللام الأولى بقيت على صورة له، كما في قوله تعالى له مقاليد السماوات والأرض. فإن حذفت اللام الباقية كانت البقية هي قولنا هو، وهو أيضا يدل عليه سبحانه كما في قوله قل هو الله أحد. والواو زائدة بدليل سقوطها في التثنية والجمع، فإنك تقول هما هم فلا تبقى الواو فيهما، فهذه الخاصية موجودة في لفظ الله غير موجودة في سائر الأسماء. الخاصية الثانية أن كلمة الشهادة، وهي الكلمة التي بسببها ينتقل الكافر من الكفر إلى الإسلام، لم يحصل فيها إلا هذا الاسم. فلو أن الكافر قال أشهد أن لا إله إلا الرحمن الرحيم لم يخرج من الكفر ولم يدخل الإسلام، وذلك يدل على اختصاص هذا الاسم بهذه الخاصية الشريفة. لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، كلها تهون بس مصابك الميهون، كلها تهون بس مصابك الميهون، اش ما صارت رزية بمحنتك يحجون. يا حسين حبيناك ما شفناك، تفننا بشعائرنا وعمر عشناك، جمرة بكل قلب يا سيدي شناك، ما يعرف حسين يعيش ما ادري شلون. يا ربك نعاك وجدك وعزريل
رفضت بلطف يظللك جنح جبريل، الرمل شواك حي وتدوس بيك الخيل، وتصد العيلتك بيها العدا يسلبون. كل هذا وتناجي حمدا وشكرا، كل هذا وتناجي حمدا وشكرا. لذلك شيعتك تصرخ إلك فخرا، تركنا الخلق لجلك سيدي طرا، وأيتمنا العيال وكل شي لك يفدون. شما أذون لك نزداد لك حبا، ذبنا احنا بولائك قلبا وربا. شما أذون لك نزداد لك حبا، ذبنا احنا بولائك قلبا وربا. فلو قطعتنا بمحبتك أربا، لما مال الفؤاد لغيرك وممنون. ايش أنسى وأنا منك من خلق طينة، يلي بموتتك يا حسين تحيينا. نحب الحزن نحب الحزن، شي باسمك مسمينا. السعادة الكبرى عد شيعتك من يبكون، يلي مغرقنا خير وشامل الطافك. يبكي ويبتسم من زارك وطافك، يلي مروينا ماي ويابس شفافك. ما حد شاهدك والكل صبح مجنون بآيات الزمر. بآيات الزمر آخر آيات في سورة الزمر، بآيات الزمر نسمع يخبرونا لجهنم الكافر يجرون المؤمن. ليش نسأل هم يسوقونه المؤمن؟ ليش نسأل هم يسوقونه؟ ما يريد الجنان بشوفتك مفتون، ما يريد الجنان بشوفتك مفتون. مجددا أرحب بكم وبضيفي هذه الليلة خادم الحسين الملا كاظم الوزني الكربلائي، وبرنامج أصول الرثاء والبحر الشعري الهجيني. وأخذنا نبذة من عنده مختصرة وأمثلة للتوضيح لمشاهدينا هذه الليلة ولخدمة الحسين. أبو علي، أسئلة كثيرة في كربلاء الدور حول مدرسة الشباب الرواديد اللي فتحتها مؤخرا في طرف العباسية، أعتقد في مقر طرف العباسية. ممكن فد نبذة مختصرة عن هذه الهيئة؟ طبعا هذه المدرسة مو جديدة، اللي أسسها نعم أسسها الأخ المرحوم هادي قردلة. في زمان أبو منتظر الله يعطيه العافية، والحاج أموري هم كان يعني مواظب عليها. نعم. وهو اللي شجعني الأكثر هماتين حقيقة. نعم. أنا كان في زمان وياي كان السيد كريم عرداوي، الولد أبو الزهراء. نعم. الناس انسحبت، أنا ظليت. فتوفى الأخ هادي، انقطعنا تقريبا فد شهرين وبعد ذلك تركت. فصار ببالي أن أرجع هذه المدرسة. يعني هي مو جديدة بس أرجعها باسم مدرسة كربلاء للرد والإنشاد للناشئين والشباب. أي فهي همت يعني شو تريد يعني قابل تريد تسحب فلان وفلان، وإنما لا، أكو الشباب هالصغار يجون يريد يتعلم، احنا ندليه على الطريق اللي عنده صوت، ندليه على الطريق الصحيح وتعطي الأسس ويمشي. نبدو وياهم بالبحور الشعرية، نبدو وياهم إذا هم مثلا جايين للحديث نرجعهم للقديم، فراح يصير عنده شنو بين الحداثة والقدم. نعم. فنطلع إن شاء الله بنبذة من الأصوات اللطيفة الموجودة. 2 واحد يشيلون الساحة كافي يصير عليهم الثقل. نعم. فدائما ايش قد صار لها المدرسة تقريبا؟ يعني فتحتها من جديد؟ بالجديد صار لها تقريبا 3 أشهر. مقرها قبل وين كان؟ قرب الشيرازية. هناك. حاليا في طرف جمهور العباسية. ايش قد عدد تقريبا عندكم؟ والله نوبات يوصلون لل20، نوبات 30، نوبات اقل. يعني ومع ما من الظروف كانت قبل امتحانات ومدارس ان شاء الله. هواي ترى من الشباب اللي صعدوا اللي قروا للمجالس القوية من الناشئين. صحيح. منهم سلام الشروفي. نعم. منهم الولد سجاد سعد. منهم علي طاهر. منهم حسين ابو شعير. منهم احمد شاكر. وهواي كثير. صحيح. يجوز يروح من عندي الاسم. لا كثير عندنا شباب بالذات السنه هذه تقريبا نعتبره خير لكربلاء والاسم مثل ملا الوائلي. ذكرت الامام الحسين. نعم. فانا عندي يقول يا ليت عيني رسول الله ناظرة رأس الحسين على العسال مشهورا، إن يبقى ملقا
على التراب فإن له قبر بأحشاء من والاه محفورا الله. وجهي يا شيال راس حسين وجهي أخويا ورد أشوف رسوم وجهي وخبر الشمر نار الخيم وجهي والله شتمني وسلب تركيا ترقي. احسنت طيب الله انفاسك ابو علي. العافيه بارك الله بك. ابو علي ايش تذكر انه من بالنسبه لقصائد المواليد القديمه؟ المواليد يعني شنو حاليا المواليد والقديمه؟ يعني الفرق يعني تعرف بالمواليد الناس تريد تضحك، ناس تريد تصفق، ناس تريد تفرح. نعم. الله يرحمه رضا النجار كنت اطلع ويا محمد حمزه الرادو. نعم. اكو شغلات نوبات تصير، مثلا عندنا قصيده كانت الاخ اسماعيل المولى الكربلائي. هاي القصيده هي شلون تقول مثل نحيي اهل البيت، اهل العريس، فد كلام باسم اهل البيت. مثلا معموره هذه الدار تزهي بهلها وان شاء الله العز والفرح دايم عليها دايم عليها. هذه الاطوار القديمه اللي كانت يعني حاليا اذا واحد ينزلها مثلا استديو ينزلها للساحه الحسينيه. والله يا ريت. لا يعني انا اذا احصل في الشغلات يعني اقراها يا ريت والله. اي لا يعني عادي يعني ترى اوزان حلوه يعني. هسه ربما لو نزلت باصوات من الشباب حاليا الموجودين لا يستغلها وينزلها، الناس تظن بانه هاي اطوار جديده بينما هي اطوار صحيح. موجوده قديما صحيح. وقريناها واشياء حلوه والساحه تستلمها لانه في شيء حسين حلو. مثلا كان مثلا تريد مثلا تفرح العريس بقصيده. نعم. تعرف شلون تدخل له مثلا قلت العرس يا ناس الله يوفق الجهيش، قلت العرس يا ناس شمعه ضويه ما حسبتها نار تحرق يدي. ففيها في الشغلات ضحك وهاي. الله يرحم رضا النجار. نعم. ايش ورطك يا مسكين؟ اي ايش ورطك يا مسكين؟ يقول مثلا احد المقاطع يقول شلون بالله ايش ورطك يا مسكين تتزوج بهالحين وتدري الزواج بهالوقت تغيرت موازينه. وافق المسكين وافق تم زواجه بحسن ذاته. انا مثلا بالافراح اقراها على شكل طور. اي صحيح. بس فد شيء او اشوف اكو جماعه ما يحبون هاي يريد يستمع. وافق المسكين وافق تم زواجه بحسن ذاته. تخلي المشاهد ينتبه ايش يسوي. هذا اللي طبعا يجيبها الشباب الى الطريق الحسيني احسن من الحفلات وغير ذلك. احسن من الحفلات. اكو ناس ما ترغب لها هسه مع الاسف. هذا اختلاف صار الوضع. اختلاف يعني ظاهر يعني اكو مع الاسف والله. بالنسبه لابو علي الشعراء اللي كنت تتعامل وياهم نعم. لقصائدهم حاليا اشوفك لحد الان متمسك بهم يعني ما غيرت على غير. والله لا هي مو قصه غيرت، مجالس بالنسبه لي قليله ابو علي. ايه فلذلك يعني ما تروح للشاعر وما اقول له لان اشوف نفسي مجالس قليله. ليش؟ اولا كثره الرواديد. صح. واكو شغله سمعت اقول صعبه نقولها قدام الكاميرا بعد المجتمع دول الشباب يعني اكو. ليش والله انا مثلا حيدر المعلم الرجل دا التجي له ودا اخر. مثلا اكو اطوار انا ادي سويتين قلت له حيدر اكتب لي عليها كتب لي عليها. اكو اطوار مثلا مقريات قلت له اكتب لي عليها كتب لي عليها. علي المعمار مثلا هم اخذت منه وقرأته. حج رسول الله يعطيه العافيه بعد هو ملك القعده انا احسبه. اي تحياتنا الله يعطيه الصحه والعافيه ان شاء الله من هذا المنبر الشريف الخادم الحسين عبد الرسول الخفاجي كربلاء. ابو حيدر ان شاء الله له الصحه والعافيه بحق الزهراء البتول ودعاكم له. خادم الحسين صاحب القصيده المشهوره للطفل الرضيع غبت عني ودنيتي وحشه بلياك. ابو علي نسمع منك شيء. والله انا اريد اسمعك ولو قديم من اختيارك. خليني يخاف يقولون كلاسيكي ما يخالف. لا ما يخاف يسمع.
اكو قصايد يعني كتبوها زمان هسه تنكتب. اتصور يعني هيك انا مثلا يا هل رحت بسلام. حلو. يا هل رحت بسلام وبقيت هاي اليتامى شدبير لو كنت وحدي دلوني عمتني النايبة ومتوجدي عيوني يا هل ريحتم سلام زينب بدمعة حزنها من عيون القلب تنصاب وجمر نيران المصايب والحزن بالقلب يلهب وصاحت بالصيحة نادت يا هلي خدر المرتب من ساعة الطاح العلم والنار شبت بالخيم والجمر بقلوب الحرام والخدير راحوا تسلب أدافع عن شيمكم وشاجف عن حرامكم وانا بهالحال يمهي لي لو تشوفوني عمتني النايبة ومتوي كذي عيوني يا هل ريحتم سلامة. احسنت ابو علي. الله يعطيك العافيه. ابو علي بالنسبه لي الايام اطراف اللي يجي محرم ان شاء الله احنا جايين الاطراف اللي تنزل مختصه بطرف لو ما عندك؟ والله لحد الان ما مختص بطرف. زين اكو اتمنى من الله ان تستاهل ابو علي انت علم الله. هاي بعد انا قريت العباسيه 3 سنين بعدها طلعت لي الكوت ومن رديت بعد ظليت ما لا طلعت ولا ان شاء الله كلها تحتاجك هواي وقت على المجالس اللي موفق ان شاء الله يريدونه. ابو علي انت مساعد ذكرت انه ترجع الشباب للقديم. بلى شنو السبب؟ ليش متعوف مع الحديث؟ ربما القديم ما يلوق الحنجرته مو روحيته باعتباره هو في زمن غير ذاك الزمن. بلي. ربما هذا الزمن اللي هو القصائد الحديثه وشيء تسوقه الى ما يريده هو. اذا رجعت القديم ربما ما يعجب الطور او الوزن ينكسر واسه. اكو بيهم يعني القديم ما يقدر يعني يقرا. اي اذا بروح على الحداثه انا ليش ارجع على القديم؟ انا اقول القديم اساس للرادود. هسه اكثر الحداثه ما يقدر له. اي يصطك مجال. بس انا اقول لك اكثر اللي يقرون حداثه عافوها شغله القعده. انت وياي لو مو وياي بالقعده؟ وياه. هويت الرادود. اي صحيح. القعده. صح. انا ليش انا اخليه يقرا الصعب كل شيء يصير عنده سهل. اذا تقصد على التراث القديم بس القعده بها مجال. بالنسبه للقعده انا دائما اقول لهم القعده هي هويه الرادود. حتى لو تجيبوا لي قعده جديده ما يخالف اقراها مو بالقديمه. زين شنو اللي يخلي القعده مثلا هويه رادود؟ ربما طريقه لطم اصعب من القعده. اللطم نوبات ابو علي ما حد ينتبه له نوباتها. هسه صارت اكثر يعني. اي يعني انا دا اشوف اكثر يعني. انا اشوف جماعه ماكو أي. يقرون مو يمه بس يريد يلطم حقيقه بس يريد يلطم. القعده توصيل يعني الرادود هو دا يوصل الكلام صح للمتلقي. فانا ارجع للقديم. يعني قصدك ترجع القديم بالذات القعده يعني مو شرط يعني مو شرط لازم تقرا له وعلى حمزه اساس اللي يقرا حمزه وتجيب نتيجه يجيب. هواي من الرواديد اجوني اول ما اجوني يقرا مال باسم قصائد الحديث مثيل طابعي قصائد الحديث. فقلت له اعطيني مجال شويه صوت عندك وهاي تقرا لي بالله هيك هي يقول ما اعرفها. فشت انا ادق له اساس قوي. شو اسوي؟ اسوي لهم قصائد قديمه مال حمزه. نعم. ووزعها عليهم
الاسبوع الاخر من يجي اشوفه بيمجي اقرا لهم اياه انا، اقول له هاي الطريقه هيك زين. واخليهم كلهم يقرون آن واحد، كل ملازمين قصايدهم الكل اشوف انتبه منه ما يقرا. هذا ما هو القعده، لان القعده صعبه ابو علي تعرفها انت، لان كلها على الرادود. صحيح. يعني هاي وحده واكو شيء ثاني بالقعده كذلك. يعني انا اتذكر سويت المسابقه سنه يمكن 2014 او 2013 اللي فاز بها علي الوالي اول، كانت في مقام الصادق. يعني اختبرتهم، هي المسابقه الوحيده اللي اختبرتهم بالقعده، يعني مال اول العام او العام كان اعتياديه مفتوحه، لكن طلبت منهم اثنين عفوا مال منصب ملوك الاقطار، والثاني اسال معبود لعذب امي. اسال معبود لعذب امي بها تحويله بين الابيات والرجوع الى المستهل، الرجوع للربط شويه بصعوبه، هنا تختبره. بس اللي اصعب ولا ايش اسمه؟ ومنصب ملوك الاقطار ذيك مقاصير، يعني بالمقاصير مال تحويلات بها، تحويلات احسن. وحقيقه ما فازوا الا بها يعني ثلاثه اللي بها، اي صعوبه بها يعني. فلذلك يعني حكايتك على القعده صحيح انه تبني له قوه اكثر يعني بالموضوع. اسمع منا قصيده ابو علي. والله بعد اختيارك حتى لو مو عادي. كتب لي الاخ حيدر المعلم تحياتنا على طور الحج رسول. حيدر علي الكرار محراب خالي من صوابه حامل جار وحش الليالي من هامي تخضابه والدمع سجابه وحش الليالي. يا علي تصرخ الكوفة الليلة منكوبة وحزينة، أظلم المحراب ينديب وين أبو الحسنين وينه، شاء الله تقوم بسلامة وترد سالم يا ولينا، محرابك الليلة يوين ينحب عليك من الحزين والدمعة بد ما تستكين عليك ما يهجع ونينا، سالم ترد يا ريت يا ابو اليتامى يدعي لك المحراب تريد بالسلامة، ما كثر اعتابه والدمع سجابه وحش الليالي. احسنت ابو علي. ابو علي قبل سابقا في ايام حمزه الزغير الله يرحمه الرواديد اللي بزمنه يقولون ما كانوا يقولون لابو ذي ابدا ولا يقولون النعي. لما نساله ليش اللي معاصرينه يقول هذا مو شغلي، شغل الخطيب، شغل اوزخون. حاليا يختلف الوضع، حاليا الناس تريد يعني اكو حضور يرتاح ان تقرا له ابو ذيات وتبكي، صح، مو يم اللطم مو يم القعده. نعم. بس يعني اذا لازم الرادود يتماشى ويا الرادود، لكن يبقى هو سكان المجلس. انا كنت انا وياك على صحيح على هاي شو اسمه مال ابو ذيات. نعم. قلت لك مو بالضروره ان الرادود انا اقرا، لان الروزخون قبله. هسه اذا ماكو روزخون اقرا يقدر يقرا. صحيح. ان شاء الله خير. اسمع منك ابو ذية، عندنا دقيقه واحده. ابو ذية واحده اللي حافظها. حاضر خليني اقرا لها. هذني والله كريم. يا رايك علي تعتب من الوكيل، جاراك يا رايك بكل حلقك تنفذ حكم جورك،
يا رايك يا راك والله تشتمني لو انا عباس. يا راك الله. يا اكثر عظامك تعترس بها الوطيه. يا عظامك تعترس بها الوطيه. شكرا جزيلا لك ابو علي، شرفتنا هذه الليله، جزيل الشكر لك ابو علي. الله يحفظك ابو علي، الله يخليكم. اشكركم على هذه على راس الدعوه، وان شاء الله موفقين الى كل خير. قناه الإمام الحسين سباقه لهاي الاصول، الاخوه الكادر الموجودين، الاخ ابو الكاميرا، حضرتك، الله يعطيك العافيه، واشكركم. انا شرفتني. كذلك جزيل الشكر لمتابعتكم ومحبتي. انتظرونا في الاسبوع القادم كل يوم اثنين ان شاء الله الساعه 8 مساء، وبرنامج اصول الرثاء، ومع خادم للحسين جديد ان شاء الله. تحياتي تقبلوها مني ومن كادر برنامج اصول الرثاء. انا ثامر العارضي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما قيمتي إن لم أكن لك خادما، وأكون في الدارين تحت لواك أنت الحسين. أنت الحسين وكل من فوق الثرى أعمالهم مقرونة برضاك.